السلام عليكم الاخوة الكرام، من مقر يومي ستور من منطقة عين السبع. عندنا واحد الاله ان شاء الله اللي غادي تمشي لاحدى الشركات، يومي 15 راس، اللي le champ ديالها 80 على 40. الماكينة اللي كتجيب هذه المواصفات العالية كتجي carte électronique من نوع داهاو. هنا كتجي stabilisateur intégré original. لا لا، خليهم. الماكينة الشاسي ديالها الله كما كتشوفوا. سير ما عليكش. حتى الطريقة الاحترافية باش الاخوة الكرام ديالنا كيشارجيو هاد la machine، طريقه احترافيه. بلاش اخويا. الماكينة كيف ما كتشوفوا معنا ها هي ال servomoteur، جميع القطع الغيار الا وكتلقى فيها يومي original. ال châssis ديال la machine اللهم بارك من النوع الممتاز. مدوينه قلنا لكم الماكينة يومي cadre، la finition ديال الكادر كي دايرة. بلاتي ها بشويه. الماكينة كتجينا ب graissage تزيد الراسه. الشاسي اللهم بارك. الماكينة la date ديالها باش خرجات 2025 شهر 9. الماكينة كتجي 80 على 40، 15 راس. الله يسخر لمولاها. طريق السلامة للجميع وجمعه مباركه.